الواجب على العبد أن يدعو الناس ويبين لهم دين الله بما يتحقق به من العلم، وأن ينكر عليهم ما يقعون فيه من المنكر. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم من حديث أبي سعيد. فالواجب على العبد أن يسير بهذا في حسب وسعه واستطاعته، ويتلطف مع الناس فيرقيهم شيئا وشيئا في إنكار هذه المنكرات ليقبلوا الحق. فالبلد الذي يكون فيه التوحيد غريبا والداعي إليه ضعيفا لا ينبغي أن يباشرهم بالدعوة الغليظة، فإنهم ربما قتلوه. وكان بعض من مضى يمر على أناس يدعون زيد بن الخطاب رضي الله عنه فيقول لهم: الله خير من زيد، يعني أنكم ويجب عليكم أن تدعوا الله سبحانه وتعالى لا أن تدعوا زيدا. لكن كان يخرجه في هذا القالب الذي تحتمله نفوسهم، حتى لما قوي أمره بينهم وصاروا يقبلون منه دعاهم إلى ذلك.